أهلا بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة من هواية الفلك في 10 دقائق. سوف نتحدث في هذه الحلقة عن طرق التصوير الفلكي الخفيف. العدة الفلكية خفيفة الوزن يوفر متعة كبيرة من حيث الاستمتاع بعملية التصوير، قلة تكلفة العدة الفلكية الخفيفة، سهولة الحمل والتركيب والتوجيه، الوقت الأقصر الذي تستغرقه عملية التصوير بالعدة الفلكية الخفيفة، وكذلك السعر الأنسب للتصوير الفلكي بالعدة الخفيفة. ممكن صناعة جهاز التعقب الذي يحمل الكاميرا للتصوير الفلكي لفترات طويلة في البيت، وسوف أقوم بإلحاق الرابط لأحد هواة التصوير الفلكي الذي قام بصناعتها بمواد منزلية رخيصة الثمن. سوف نتحدث في هذه الحلقة أيضا عن تصوير مذنب أطلس باستعمال العدة الفلكية الخفيفة. تم اكتشاف مذنب أطلس في نهاية سنة 2019، ويعتقد أن مذنب أطلس هو من بقايا مذنب أكبر الحجم. أن دورة مذنب أطلس تستغرق 5500 سنة، أي أن آخر مرة زار مذنب أطلس مجموعتنا الشمسية كان في زمن السومريين والفراعنة. الفرق بين المذنبات والكويكبات هو أن المذنبات تكونت في مناطق بعيدة من المجموعة الشمسية، ولذلك فهي تحتوي على الجليد، وعندما تقترب في دورانها من الشمس يذوب بعض الجليد والغبار والأحجار المكونة للمذنب، ولذلك نستطيع رؤية ذنب واحد أو ذنبين للمذنب يتكون من ذوبان الجليد وتبخره أو من ذوبان مكونات صخرية للمذنب. أما الكويكبات فهي أجسام صخرية تكون من المعادن والصخور، تكونت في مناطق قريبة من الشمس حيث لا يمكن بسبب الحرارة المرتفعة بقاء الجليد في داخل تكوينها. أما الشهب فهي أجزاء من بقايا المذنبات أو من الكويكبات الصغيرة أو الكبيرة، والتي ممكن أن تخترق الغلاف الجوي للأرض إذا مرت الأرض في مسارها أو إذا مرت هي في مسار الأرض. النيازك هي الشهب كبيرة الحجم استطاعت من اختراق الغلاف الجوي والوصول إلى الأرض. العدة المستخدمة في التصوير الفلكي الخفيف هو استخدام حامل يستطيع الدوران مع اتجاه دوران الأرض، بحيث يبقى محور دورانه في توازي مع محور دوران الأرض، وذلك يوفر ثبات لعملية التقاط صور ذات مدة زمنية أطول للحصول على معلومات أكثر عن الأجرام السماوية. هذا الحامل هو من نوع سكاي ووتشر ستار ادفنتشرر، ممكن صناعته منزليا. سوف أقوم بإلحاق الرابط. يتكون من ثقل محور دوران مثبت للكاميرا، وهذه الكاميرا هي من نوع سوني A6000، والعدسة هي 55 إلى 200 ملم، والنسبة البؤرية 4.5. هذا هو انترفيلومتر يقوم بتحديد سرعة التقاط الصور ومدتها. فكما نلاحظ ممكن تحديد التأخير في التقاط الصور. مدة التقاط الصورة اخترنا 30 ثانية، المدة بين الصور الملتقطة 3 ثانية، عدد الصور 120 صورة، كل صورة 30 ثانية، توفر لنا ساعة من التصوير. كما نلاحظ أيضا يوجد تلسكوب صغير في محور دوران الحامل يجب توجيهه نحو نجم الشمال، ويوجد تطبيق معين ممكن استخدامه لمعرفة موقع نجم الشمال بالضبط حول محور دوران الأرض، حيث أن نجم الشمال لا يقع في منتصف محور دوران الأرض بصورة دقيقة. الحامل يكون بصورة مستوية باستخدام فقاعة التسوية، وهذا أمر ضروري جدا، لأن دوران الحامل سوف يكون غير دقيق إذا كان الحامل غير مسوى مع سطح الأرض. قم أيضا باستخدام بعض تطبيقات الطقس لمعرفة الطقس في الساعة المحددة التي نريد القيام بالتصوير الفلكي فيها، للتأكد من عدم وجود الغيوم أو الغبار أو الضباب، وذلك للقيام بالتقاط صور ذات دقة وقيمة وجودة عالية. أقوم أنا باستخدام تطبيق أستروسفيريك للقيام بهذه العملية، ويوجد العديد من التطبيقات الأخرى لنفس الغرض. عملية التحليل الفوتوغرافي المستخدمة هي تجميع الصور باستخدام ديب سكاي ستاكر، حيث نقوم بالتقاط الصور فلات، الدارك، البايس وصور المذنب، وثم نقوم بتجميعها باستخدام ديب سكاي ستاكر. ثم ممكن تحليل هذه الصور بصورة إضافية باستخدام فوتوشوب، لايت روم، بيكسنسايت أو أي نوع آخر من البرامج التي يكون الهاوي على معرفة أو دراية بها للوصول إلى النتيجة النهائية للصورة النهائية.
نرى فإن المذنب يظهر بصورة جميلة بلون الأخضر. لاحظت أن هنالك ومضة في السماء بالقرب من نجم قريب من المذنب. وقد قمت بتحري لمعرفة الأسباب الممكنة لهذه الومضة، فهي ممكن أن تكون شهاب صغير. قمت بعملية تصوير ليالي متتالية، وقد استطعت من تصوير الشهب الأخرى التي تبدو مشابهة في ألمع أجزائها للومضة الملاحظة. وقد أيضا قمت باستخدام تلسكوب أكبر وحامل أدق، وأيضا باستخدام كاميرا أحادية مع فلاتر الطيف الضيق للتصوير في الأيام السابقة لمتابعة وجود أي أسباب أخرى قد تكون تفسر الومضة الملاحظة، ولكن تم التأكد لي أن هذه الومضة هي نتيجة شهاب صغير.